السلام عليكم، مرحبا بكم سيغ مينا كوزينا سوسيديكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اي اون بون سونتي. اليوم جيتكم بلا سويت تاع لا فيديو دانيفرسير باش توجدوا ان بوفي دانيفرسير بور انفون يكون بزاف شباب وبنين. دونك هنا حنديروا لي بوب كيك و لي دونوتس او فور. دونك pour les donuts au four, recette très très facile et très très bonne. نسحقوا حبه بيض، 75 غرام تاع مارغرين دايبه. دونك هنا حنستعمل هاد لو مول هدايا و j'ai utilisé graissant هدايا. il est vraiment هايل. c'est le premier essai. دونك فوالا هنا نسحقوا حبه بيض، نزيدوا لها 100 غرام تاع السكر، 75 غرام تاع مارغرين دايبه، نزيدوا لا فاني، شويه ملح. دونك هنايا لا فاني تقدروا تستغناو على لا فاني وديروا جوست طيب، وتقدروا تطلعوها بالباتور. انا سيتي تري تار لا نوي تري تار، دونك جي با بو utiliser لو باتور. حركت غير بالفوي مي جاو هايلين. دونك فوالا نخلطو كامل. نسحقوا 2 مغارف صغار تاع خميره الحلوى، 200 غرام تاع لا فارين، و 125 غرام مليلتر بلوتو تاع الحليب. دونك هنا الحليب والفارينه نديرو فارينه شويه فارينه على دفعات باغ بارتي باغ بارتي. نديرو لا فارين، نزيدو شويه حليب، بعد نزيدو لا فارين، نزيدو شويه حليب حتى خلاصو كامل كونتيتي تاع لا فارين وتاع الحليب. دونك قلت لكم اللي ما يحبش لا فاني هي انيسيالمون تندار بجوز الطيب، اون بانسي تاع جوز الطيب. انا درت لا فاني على بلاص. دونك فوالا نخلط، نحطوا لها شويه فاني، بلوتو شويه حليب شويه فارين حتى تخلص لا كونتيتي. سي اون ريسيت تري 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 فاسيل، يوجدوا فريمون بالخف، يجوا خفاف اي سي تري بريزونطابل. تعمروا بها لا طابل كي يكون عندكم لانيفرسير دان بوتي، ميم لانيفرسير دان غران ولا n'importe quelle fête. Ça fait plaisir aux enfants. Donc voilà, نحطوها dans une poche à douille. حطيتها انا في لابوش هذه جوتابل. قم تقدروا تعمروها غير بلا كويير. دونك هذه سا فاسيليت لو طرافاي. دونك هنا الا كان لو مول تاعكم كبير وعمرتوهم بيان، انا ما عمرتهمش بيان، راح يخرجوا لكم 12 à 15 بياس. ويلا كانوا لي مول تاعكم صغار كيما هادوما. دونك انا هادوما جي في ليغور ما عمرتهمش بيان، نونبيش كو طلعوا بيان. مي لو كان زدت عمرتهم كتر صاوغيتي ميو enfin mon avis. وزيدوا زدت اتيليزيت هذوك تاع السيليكون، مي هذوك تاع السيليكون ما يطيبوليش، سا نا با دوني لو ميم ريزولتا كو هادوما تاع الحديد. دونك جو فو كونساي طيبوا في هادوما تاع الحديد. كاين اللي يتباعوا انديفيدوال. فوالا نعمر كامل لو مول تاعي. ديزولي بور لو بروي، لي طرافو تاع لي فوازان محبوش يخلصوا. دونك فوالا هذيك لا كونتيتي اللي قعدت لي عمرت بها هادوما تاع لو سيليكون. دونك شوفوا كيش تنفخوا كي طابوا. نحطهم في فوق 180 دوغري 20 مينوت يطيبوا. شوفوا كيش ولاو.
يتنحاو تري تري فاسيلمون. الديغريسون هذاك il est vraiment هايل. دونك هنا جي با يوتيليزي د فارين ني ريان دو تو، غير هذاك لو ديغريسون. هنا ندوزو نوجدو لي بوب كيك. لي بوب كيك يندارو بلي غيست تاع لو كيك. دونك اللي عنده كيك، انا هنا سي لي غيست تاع لا جينواز كانوا في الكونجيلاتور. اللي ما عندوش لي غير نيمبورط كيل كيكه ولا نيمبورط كيل غاتو سيك، واللي ما عندوش يقدر يشري دي مادلين ويديرهم. دونك هنا نفتوهم كامل. هنا vous avez le choix، سواء تزيدوا لهم، حبيتوا تزيدوا لهم شويه مكسرات، حبيتوا تزيدوا لهم زبيب، حبيتوا تزيدوا لهم نواه كوكو. انا هنا زدت لهم زوج مغارف تاع نواه كوكو. و طموهم سواء افيك اون كريم او بور، كريمه الزبده، ولا افيك اون كريم شانتيي، ولا افيك دو شوكولا تارتيني، ولا افيك دون كونفيتور. دونك هنا vous êtes libre، طموهم باش حبيتو. دونك هنا جاي يوتيليزي ان كويير ماشي معمره تاع شوكولا تارتيني، وزدت كانت عندي شويه شانتيي كراميل في الكونجيلاتور. دونك نحيت هايليك، زدت لها قيس جوج مغارف تاع لا كريم شانتيي، وخلطوا مليح حتى تتكون عندكم اون بات. ما تكونش طريه بزاف، ما تكونش جاريه بزاف. فوالا، نكونوا دي بتيت بول ونخلوهم يبردوا في الفريجيدار. دونك الا عندكم الوقت خلوهم في الفريجيدار واحد 3 سوايع 4 سوايع. الا ما عندكمش الوقت حطوهم 10 مينوت في الكونجيلاتور. دونك فوالا، انا حطيتهم ميم با 5 مينوت في الكونجيلاتور، نحيتهم وبلاصيت لي باطوني هادوك، ومن بعد خليتهم بردوا بعقلهم في الفريجيدار. دونك فوالا. دونك هنايا تقدروا ميم ديروا تحشوهم من الداخل كسوا دو شوكولا تارتيني، ولا كاكاوات، ولا جوز، ولا واش حبيتو لداخل، ولا تخلوهم هكذايا يصون يجو بنان ميم هكذا سون غيان. هادوما لي بوب كيك ملاح شابين بوغ لي نيسونس تانيت، اللي يحب يديرهم لزياده بوغ لي زانفون يجو فريمون هايلين شابين، يعمروا لا تابل. et c'est des trucs que les enfants adorent. Donc voilà. دونك هنا بعد ما خرجتهم من الكونجيلاتور، هنا جبت هادوما لي باي، سي دي باي اون كارطون. سي دي باي اون كارطون، قطعتهم على زوج باسكو جايين طوال بزاف. هادوك تاع البلاستيك اي سون انتروفابل دو ان. كما قلت لكم ديجا هنا في بجايه اون تروف با تو لي، فريمون ناقصين بزاف هاد الحوايج. دونك جي تروفي هادوما لي باي اون كارطون، جو لي زي يوتيليزي، جاو خير من هادوك تاع بلاستيك. دونك فوالا، ندوب شويه شوكولا بلون في البان ماري، ندخل هذاك لو باتوني لداخل، نغطسو غير شويه وندخلو في لا بول تاعي تاع لو كيك باش يشد بيان. نعاودو نرجعوهم للفريجيدير ان بتي مومون، ونغلاسيوهم، نديكوريوهم افيك لي فلور، des fleurs de pâte à sucre ou là avec des traits de chocolat noir. La décoration reste au choix على حسب لو غو تاعكم وعلى حساب واش عندكم في الدار. دونك انا pour rester dans le thème درت des petites fleurs blanches، ديكوريتهم شويه برك تاع واسمو لا بات هذيك دوغي. دونك هنا شوفوا راح نديرو لا ديكوراسيون. هاد لا ديكوراسيون درتها au même moment اللي درت لا ديكوراسيون تاع لا تارت تاع لي كورن. دونك هنا سي بور فير لي بتيت كورن اللي راح نيتيليزيوهم في لي ميني دونوتس، لي دونوتس كوا. دونك فوالا شوفوا كيفاش ندير. ندير دي بتيت بول، ومن بعد الطروفه هادوك يكونوا رقاق والوسطانيه يكون خشينه، نشدها في الوسط ونروليها، نطويها على زوج ونروليهم. هنا سي دي سباغيتي، سي دي مورسو دو سباغيتي، ندخلهم فيها ونخليهم ينشفوا. دونك هنا ديزولي كنت كما قلت لكم جي با بري لو بون انغل بور فيلمي.
دونك فوالا شوفوا جيسبر كو هنا تبان خير. فوالا غير دورو تشدوها من الوسط ودوروا زوج طروفه هادوك. فوالا قيسوهم باش تجيكم كاع من كيف كيف. وناخذوا ان كار ولا تاع سباغيتي ندخلوها فيها، نخلوها هكذاك سباغيتي تاعها تنشف، و ميم طون سافا نو زيدي باش نلصقوها في الدونوت تاعنا. دونك هنا بور فير لي بيتيت زوغي تاع لا ليكورن، راني خيرت اون فلور هنايا، اون فلور دو 8 بيتال، ومن بعد لي بيتال هذوك قطعتهم، تحصلت على هذيك لا فورم. دونك هذيك لا فورم نقعد غير نتني لا بارتي لارج هذيك، نطم لا بارتي لارج هذيك، ولا بارتي هذيك الوسطانيه نخليها هكذاك هي اللي حتجي طالعه. دونك شوفوا سي فريمون دوماج ماهوش يبانو بيان. ولا سي vous êtes intéressé حنعاود لكم une autre فيديو وين نبين كيفاش درتهم. دونك هنا شوفوا هادوما سي دي فلور اوردينير، مول المول هادوك صغار تاع لي فلور، قطعتهم وحطيتهم في هاد المول تاع سيليكون، دخلتهم من الداخل باش يكونوا شويه يخرجوا شويه داخلين. فوالا ومن بعد في الوسط دهنتهم شويه كول اليمونتير وحطيت لي بيرل دي بونبون هادوك اون بيرل بلونش توجور بلونش. ولي بو تاع لي فلور هادوما كيما تشوفوا من بعد دهنتهم بلو لا بريباراسيون هذيك تاع لا بودر دور مع لا غوم فاني ولا لا غوم نوا دو كوكو. دونك فوالا هنا جي في ان شتوه ديجا. دونك فوالا شوفوا كيفاش ندهنهم غير بالبانسو ونخليهم يزيدوا ينشفوا. Pour rester le même thème, j'ai utilisé les mêmes couleurs, le blanc et le doré. هنا les fleurs هادوك بداو ينشفوا، دونك نزيد لهم غير une petite touche de doré. شوفوا ونرجعهم يكملوا ينشفوا. دونك هنا c'était les coups de 2h30 ou 3h du matin. La décoration درتها la veille. اللي عنده الوقت لازم يدير لا ديكوراسيون بيان افون. تقدروا ديروها لا باتا سكر هاديه ديروها بيان افون، تخبوها دون اون بواط وتغلقوا عليها ما يصرى لها والو. فات هذه هي الخدمه اللي تشد الوقت واللي تعييكم بزاف. دونك فوالا هام ليك لي ديكوراسيون تاعنا مواجدين. شوفوا لي بيتيت فلور هادوك تاع لي بوب كيك، هنا تاع لا تارت، وهادوما تاع لي ليكورن. شوفوا الودينات هادوك صغار. دونك هنا جي بري دو شوكولا بلون، نغطس هادوك لي بوب كيك في الشوكولا بلون. دونك هنا مازالت سخونه بزاف، سي بور ساني نعاود بليزيور فوا. الشوكولا تاعكم لازمش تكون سخونه بزاف سينو تهبط كامل. دونك فوالا نحطها وديريكتومون نحط فيها لا فلور هذيك باش تلصق او ميم طون. نزيد واحده اخرى. فوالا نحطوها ونحطوا لها لا فلور. حبيتو تلصق زيدوا لها شويه شوكولا. فوالا كملوا كامل. دوكا ندوزو نديرو لي دونوتس. هم ليك انا بديتهم ديجا، ما ندخلوهمش كامل غير شويه برك لا موتيي. دونك نحطهم انا بدات الشوكولاته يبس شويه.
لا شتوها بدات تيبس عاودوا سخنوها. دونك فوالا خبطوها شويه باش تجي ليس. فوالا دوكا نورمالمون نخلوهم ينشفوا شويه. انا خدمت ديريكتومون. دونك ناخذ هذوك لي كورن اللي فيهم سباغيتي وندخلوهم. شوفوا كي شدت. ونزيدو لي بيت زوغي هذوك من لي كوتي ونديرو اون فلور ولا زوج كيما حبيتو. انا درت اون فلور في الغوز. فينالمون راحت لي لا فيديو هذيك. دونك فوالا شوفوا كيفاش جاو لا بتيت غوز هذيك في الوسط. و لو دوغي هذاك اللي قعد لي لا بات دوغي هذيك دهنتهم شويه. ما درت دي بتيت خي هكذا وما درتش عينين في هذوما لي دونوتس. دونك فوالا فيديو تاع لا طارت تاع لي طارت وتاع اللي درتهم ديجا من قبل. راح نحط لكم لي لين تاعهم في لا بار دانفو. دونك فوالا هاهم لي باب كيك كيش خرجوا هما تاني. درت لهم ان بتيت توش دو دوغي. فوالا يجوا فريمون شابين يعمروا لا طابل. ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت. لي دو غوسيت تاع اليوم يكونوا عجبوكم وتسيوهم تفرحوا بهم ولادكم وفي لي فيت انيفرسير ولا في لي فيت سكولير ولا في طهاره في زياده. ان شاء الله ربي يدوم علينا الفرح وعليكم. تهلاو بزاف بزاف.